شيك وقار لاباس. انا رئيس حكومه، تقترحني رئيس حكومه؟ اي علاش لا؟ ها صار عليك ربي التواصل. يهديك، برا برا جاي برا. لو تسمعني يا عجمي، علاش هكا داير تولي؟ ايش فيك ظباط؟ يا انا رئيس ودي، حكومه، انا يرشحوني ايش رئيس. بيه هدي يا ودي؟ لازم تاخذ الثقة في روحك. هي رئيس حكومة كانك ضربة على واحدة. كانك على القراية والثقافه، هاك متثقف ولا بس بيك وعندك شيء، وزيد كانك على النظافة انت انظف منهم، على الاقل انت تسرق بلته. انا قار برا جاي لي يهديك ربي، تو انا نتاع رئيس حكومة نتاع ثاني لا يقول بغل هرب وكذا والدنيا داخل. يا عجمي خذ الثقة في روحك يا عجمي يهديك ربي. تو كانك على القراية ما قلنا راك قاري، وكانك على الشلغوم تو نحوه. يا ودي شو مدخل الشلغوم في رئاسة الحكومه؟ ايش فيك انا قار؟ تبع في السياسة ما نحبوش نغلطوا الغلطة نتاع المرة اللي فات نتاع الحبيب الجلي، لازم ندخلوا نتاع الضربة صحيح ما لا لاعب. معناتها تحبوا طول تو مترشح ما غير تو شلاغم. يترشح. وكانك على السرقة جماعة ما ترحمش في السرقه، على الاقل انت تسرق بشوي. هاك المرة ما شدوك سارق كعب شراب من المونابري. باقي تعاود فيها، انا سارق كعب شراب من المونابري، باقي تعاود فيها. يا ودي عادي عادي عادي، ما هيش مشكلة كبيرة هذه. تعاود فيها، سارق كعب شراب تعاود فيها. يا ولدي انت كان سرق كعب شراب غيرك سارق المليارات وما تبع حد. برا نحج خلاق ما ينقذوا ربي بر. يا ودي ايش فيك شاد في الشلاغم تو؟ هذه حد نيتك يا.